سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ مرحبا بكم معايا في نهار جديد وفيديو جديد. اليوم البنات غادي يكون واحد الفيديو مغاير على الفيديوهات اللي كندير لكم، ماشي وصفه وماشي روتين. غادي يكون واحد التغيير غادي نديرو في الكوزينه، وغادي نكمل دوك الحويجات اللي بديت شحال هادي من يامات الحجر الصحي. كنت بديت اول مره لصقت هاد الورق ديال 3 دي هكا اللي كيقولوا الاسم ديالو. لصقته وصراحه ما كانش عندي الكماله ديالو، بقات الكوزينه صراحه ما كانش المنظر ديالها زوين نهائيا، كان خاصها بزاف ديال الحاجات. واليوم مني خديت داك الورق ديال الحائط، الا كنتو كتعقلوا عند داك السيد بزاف منكم سولتوني فاطمه فين كاين المحل ديالو وبشحال الثمن ديال البابي اللي خديتي. انا البنات غنجاوبكم على كاع الاسئله ديالكم في هذا الفيديو هذا. بالنسبه للمحل ديال السيد كاين في سوق الحد. النعت بالضبط راه كنحط لكم النمره ديال السيد في صندوق الوصف باش هكا يعطيكم هو النعت بالضبط، حيت انا صراحه ما عرفتش كيفاش النعت. المهم كتهبطوا مع دوك الدريجات اللي كاينين في سوق الحد، كدوروا على اليمين، كتبقاو غاديين نيشان، راه هو الوحيد اللي كاين في هذاك الصف. المهم كما قلت لكم بالنسبه للناس اللي بغاو النعت بالضبط راه غنخلي لكم النمره ديال السيد. صراحه كيدير اثمنه جد مناسبين، وجاوني الاثمنه ديالو يعني ناقصين جدا على على داك السيد الاخر اللي كنت كناخذ عنده هنا. كما شفتوا معايا، اول حاجه بعدا درتها حيدت هذيك المسيطره اللي كنت معلقه فيها دوك القريعات ديال العطريه، حيدتهم كاملين، وحيدت حتى هذيك المسيطره، حيدت دوك المسامر وكلشي. اليوم البنات كنت صراحه بوحديتي في الدار. راجلي كان معايا ولكن ما كانش مسالي، كانوا عندنا زعما شي خدامه في الدار كيصايبوا لنا شي حاجه. داكشي علاش كان ملاهي معاهم وما كانش عنده الوقت نهائيا باش يجي ولا يشد معايا ولا حتى شي حاجه. وبغيت نوريكم بانه يعني واخا تكونوا بوحديتكم في الدار تقدروا تلصقوا هذا الورق ديال الحائط بوحديتكم، حيتاش ما كيحتاج صراحه مساعده كبيره، غير في بعض البلايص اللي تيكون عندكم، مثلا في بعض القنيطات اللي كتكون فيهم شي عوجيه ولا شي حاجه، تما فين تقدروا تحتاجوا شي حد اللي يعاونكم ولا يشد معكم. وانا هنايا كما شفتوا درت بحال تحدي وتحديت، قلت غادي نصايبوا راسي بوحديتي وغادي نكمل، وغنحاول زعما نوريكم الطريقه اللي درت. اول حاجه هنايا غنهضر لكم على هذا الورق اللي خديت ديال البوطاجي هذا اللي غادي نديرو فوق من البوطاجي، داير على شكل رخام. كاين فيه جوج الالوان، كاين بزاف ديال الالوان صراحه، ولكن داك المره لقيت انا جوج الالوان غير الاسود والابيض، وانا صراحه كان عاجبني هذا الاسود هذا حيتاش الحيط بازيت عليه انه يكون بيض كامل. وبغيت ندير هكا في الارضيه ديال البوطاجي تكون كحله. هنا اول حاجه كنديرها كناخذ العبارات، هو الاول الا قلبتوا البنات هذاك البابي با من اللور، يعني ديك البلاصه اللي فيها داك الورق البيض راه فيه السطوره وفيه الارقام، يعني ما تحتاجوا لا مترو ولا حتى شي حاجه، هو كتشدوا به العبار راسو بدوك السطوره اللي فيه بحال شي دفتر بحال هكاك مسطر وفيه الارقام من تما. صافي كتاخذوا الرولو ديالكم، كتاخذوا العبار. انا غادي نديرو على شكل طولي بحال هكا، يعني غنبقى نلصق طرف حدا طرف باش هكا ما كيبانش نهائيا الفرق. البنات راه ماشي بحال داك البابي بابي بان الاخر اللي فيه الزواقات الاخرين، صراحه كيبان بعض المرات الفرق الا ما درتيش زعما متقون وكلشي، ولكن هذا ديال الرخام نهائيا ما تيبانش زعما الفرق بين هاد السطر والسطر الاخر. وحاجه اخرى، انا هنايا بالنسبه لهاد الطريقه اللي كندير، خديت واحد الزيف هكا كيكون نقي، ما زعما ما فازق ما والو، وكناخذ الراس ديال بابي بان كنلصقو مع الراس وكنلصق الاخر، وما كنضغطش عليه حتى كنشوف بان العبار حطيته مقاد، وكنحاول هكا الا عوج ليا ولا شي حاجه كنحاول نحيدو ونعاود نقادو بهذا الزيف. بالنسبه لهذا الزيف هاد الطريقه اللي وريتكم راها مزيانه بزاف، حيت هاد الزيف كيعاونكم باش تحيدوا داك الهواء اللي تيكون في الوسط. انا كنت شفت بزاف ديال البنات في اليوتيوب هكا الطريقه باش لصقوه وباش خدموه. كاينين البنات اللي داروا مثلا بحال لا كارت كيشي ولا لا كارت ناسيونال ولا شي حاجه تيبقاو يقادوا بها، ولكن انا ما جاتني ديك الطريقه زعما غير عمليه، ما كتحيدش الهواء بزاف، ماشي بحال هاد الزيف هذا كتحكمي فيه وكتضغطي عليه وكتبقاي بحال كتدفعي داك الهواء يخرج منه. حيت الا لصقتوه وكان فيه الهواء من التحت، يعني فيه دوك الفقاعات، راه مع المده البنات اون فوا غيدخل لكم ليه الماء ولا شي حاجه غادي يخسر لكم كامل وغادي يتقلع. وهذه هي الحاجه اللي كتخسر زعما هاد البابي بان. ضروري فاش تبغيو تلصقوه تزيروا مزيان وتحاولوا ما تجبدوش، يعني فاش تكونوا كتلصقوا ما تجبدوش فيه الا وانكم تستعملوا بحال هكا هاد الزيف، وتبقاو غير بحال غير كتمسحوا.
عرفتوا بحال كتمسحوا شي حاجه بحال هكاك وكتدفعوا الهواء على برا. الطريقه كنظن انها واضحه في الفيديو كما شفتوا معايا. انا غادي نبدا نلصق بلاصه بلاصه. وحاجه اخرى البنات، قبل ما تبداو تلصقوا البابي بان ضروري البوطاجي ديالكم يكون ناشف 100%، يعني ما يكونش فيه نهائيا ولو نقطه ديال الماء. انا هنايا راه كما شفتوا معايا في الاول راني مسحته مزيان مزيان، ومن بعد جلست تقريبا واحد نص ساعه حتى نشف، وتاكدت ان البوطاجي ناشف تماما ما فيش الماء، حيتاش الا وصلت نقطه ديال الماء لهاد البابي بان غادي نضمن انه غادي يخسر كامل وما غاديش يلصق ليا، خصوصا البلاصه اللي كتكون فيها داك لافابو فين كنغسلوا الماعن وداكشي كيكون فيه الماء بزاف. داكشي علاش خليت حتى ضمنت انه ناشف 100%. صافي هنا كما شفتوا معايا لصقت الطرف الاول وغادي ندوز للطرف الثاني. بالنسبه للرولو ديال هذا البابي بان كيكون فيه 20 متر، ولكن نتوما تقدروا تاخذوا مثلا شحال بغيتوا. انا خديت هنايا غير 5 متر، وحتى البوطاجي ديالي كان اقل من هذيك 5 متر، يعني شاط ليا فيه. قلت ها كنخليه مرب انا زعما لا وقعت شي حاجه ولا شي نهار مثلا تكرفس من شي بلاصه ولا نقدر نبدلو اولا نديرو لشي بلاصه اخرى. المهم الطريقه راه كنظن انها واضحه البنات كما كتشوفوا معايا. وبالنسبه للطرف الثاني كنحاول نحط الراس ديالو على داك الطرف الاول باش هكا نضمن انه يجيو لاصقين مع بعضياتهم. وبالنسبه للفرق راه ما كيبانش البنات، شوفوا معايا غيكون واضح لكم في الصوره، ما كيبانش الفرق نهائيا ان زعما جوج طروفه كتبان بحال رخامه كامله ملصقه بحال هكا. صافي غادي نبقى بحال هكا حتى غادي نكمل هاد البابي بان ديالي كامل، ومن بعد شوفوا معايا النتيجه النهائيه كيفاش كتجي. البنات كما شفتوا معايا تقريبا قربت نكمل هاد البابي بان، واخا لقيت واحد شويه ديال الصعوبات في هاد البلاصه ديال البوطاجي. وبالنسبه للطريقه اللي درت انا هنايا حاولت ندير البابي بان يكون هابط شويه على داك البوطاجي، ومن بعد قطعته هكا بواحد الموس، يعني حاولت نطراسي. ضروري ديروا شي حاجه باش تراسيو هكا مزيان باش ما يخسرش لكم القطعه وتجيكم داكشي عوج. المهم حاولت انا نطراسي على ديك الحاشيه ديال البوطاجي كما شفتوا معايا، وخديت واحد الموس ماضي وبديت كنقطع فيه بحال هكا باش يجيني لاطراس نقاد. وهاد البلاصه هي الاكثر اللي خصكم تركزوا عليها وتلصقوها مزيان وما يكونش فيها الهواء، حيت راكم عارفين هاد البلاصه كنخدموا فيها بزاف بالماء وكنبقاو زعما كنكبوا فيها الماء والمواد النظيف وكلشي. وبالنسبه للبنات اللي غيسولوني على قبل هاد البابي بان واش كيصبر للسخون، واش يقدر مع المده مثلا يذوب ولا يوقع عليه شي حاجه، لا البنات هذا خاص اصلا بالكوزينات، يعني كيصبر للسخون، ما كيخسر فيه حتى شي حاجه. واخا كتحطوا عليه شي حاجه سخونه ما تخافوا حتى شي حاجه راه ما غيأثر عليه والو. انا من بعد البنات غادي نشارك معكم التجربه ديال السخون كيفاش دايره.
تشوفوا بعينكم بانه راه ما كيوقع عليه حتى شي حاجه. هنايا من بعد ما كملت تقريبا داك البوطاجي كامل لصقته وشاط ليا كما قلت لكم الرولو، شاط ليا فيه تقريبا واحد 3 متر هكاك، حيت البوطاجي كان عندي صغير فيه غير 2 متر وانا جبت ديجا 5 متر. وهنايا جبت هاد الورق 3 دي هذا باش نكمل به هاد البلاصه اللي بقات ليا في الحائط الاخر اللي حيدت منه ديك المسيطره. بالنسبه لدوك البلايص اللي كانوا ديجا متقوبين البنات ديال فين كنت معلقه هذيك المسيطره، راني غادي نطراسيهم ستيلو بحال هكا في ديك التقيبه اللي يعني غندير فيها المسمار او داك الفيس. المهم وبالنسبه لهذا الورق 3 دي حتى هو من اسهل ما يكون، حيت كتكون فيه واحد الكولا من اللور كتكون زعما هكا لاصقه مزيان. ضروري حتى تاخذوا العبار عاد تحطوه، وانا هنايا كان جاني ساهل. يعني تقدروا اي وحده تلصقوا غير بوحديتها، زعما ما تحتاج لا مساعده لا والو، غير ما يكونش عندكم شي بلاصه فيها شي عوجيه. وبالنسبه لواحد البلاصه غايبان لكم بحال فيها واحد الحديده ولا واحد اللعيبه بالالومنيوم كدار هكا في الكوزينات، هذيك غادي نغطيها حتى هي، غادي ندير ليها داك الورق اللي شاط ليا ديال الكوزينه ديال على شكل رخامه، غادي نديرو في داك الجنب باش يعطي واحد الديكور هكا زوين. المهم غادي تشوفوا معايا الشكل النهائي من بعد فاش غنكمل الكوزينه كامله. صراحه بحال هاد الحويجات هادو كيحفزوك انك كل مره يعني طلع لك في الراس كوزينتك ولا شي بلاصه ما عجباتكش، بلا حفير بلا حتى شي حاجه، بهاد الحوايج البساط كتغيري المكان وكتعطيه واحد الاضاءه. بالنسبه للكوزينه انا عندي كما عرفتوا صغيره بزاف، داكشي علاش درت هاد الورق اللي كيكون ابيض هكا. دائما البلاصه اللي كتكون بيضاء كتعطي مساحه اكبر وكتزيد جماليه اكثر. انا الصراحه اقتنعت بالكوزينه مليون في المية، وغادي نشارك معكم النتيجه النهائيه. اخيرا ساليت البنات بعد عناء طويل كما كيقولوا. كملت كما كتشوفوا معايا، هذا هو الشكل النهائي ديال البوطاجي ديالي من بعد ما صيبت فيه ولا لصقت داك البابي بان. حاولت زعما قدر الامكان باش نصايبو مزيان بوحديتي وما نخليش فيه الهواء. انا نقرب لكم باش يبان لكم مزيان كيفاش جا. صراحه لصقته مزيان، هذيك الطريقه اللي شاركت معكم بداك الزيف جات زوينه بزاف، ما كتخليش الهواء يدخل زعما في هذا البابي بان. وهنايا المهم حطيت غير هاد الفيزان هادو، ما بغيتش ندير شي حاجه كثيره باش ما تبانش الكوزينه تخو شارجي. هذا بالنسبه للورق ديال الحائط الاخر داك الابيض. وهذه هي البلاصه الاخرى اللي صايبت معكم. بالنسبه لهذيك البلاصه اللي غادي تبان لكم هنايا في الوسط، كانت فيها هذيك اللعيبه بحال ديال الالومنيوم، راكم عارفين هذيك اللي كتكون في الوسط، ودرت فيها هاد البابي بان الكحل. سمحوا لي الا كتسمعوا الصداع حيتاش كاينين زعما كاين عندي الخدامه في الجرده على برا كيصايبوا شي حاجه، داكشي علاش ما زعما غتسمعوا شويه ديال الصداع. رديت هذوك القريعات كاملين كيمشيو معايا ديال العطريه. هنا البنات حاولت نحيد الصوت حيتاش كان زعما الصداع بزاف، وقلت نركب لكم الصوت هكا على الفيديو. المهم غنكمل لكم الفيديو كما قلت لكم. انا راضيه على النتيجه مليون في المية، عجبني الشكل النهائي بزاف بزاف، وبغيت نتوما تعطيوني رايكم. انا متاكده بزاف ديال البنات غادي يعجبهم هذا التغيير اللي درت. وهنايا عطى واحد الجماليه وواحد المساحه اكبر كما قلت لكم الكوزينه، حيت درت فيها هذا الابيض هذا. وان شاء الله مازال عندي بزاف د الحاجات ناويه نديرهم وغنشاركهم معكم، وغنعطيكم نتوما افكار كيفاش تستغلوا الكوزينه ملي تكون عندكم صغيره بحالي، كيفاش تستغلوا المساحات الضيقه وديروا منهم شي حويجات اللي زوينين بلا ما تحفري بلا ما تهرسي بلا حتى شي حاجه. تقدري تغيري كوزينتك من كوزينه عاديه وبسيطه جدا الكوزينه راقيه وزوينه، وكتزيد حتى النفسيه ديالك فاش كتدخلي كتبغي طيبي فيها ولا شي حاجه، كتعطيك واحد الحماس وواحد الطاقه باش انك تدخلي وطيبي فيها شي حويجات اللي زوينين. المهم البنات غنوريكم بالنسبه للبنات اللي غيسولوني على قبل الا كنحطوا فوق منه شي حاجه سخونه واش غادي يخسر او لا، واش يقدر زعما مع المده يخسر لينا. المهم بالنسبه لهذا البنات ما كيخسرش بالسخون، ولكن اكيد راه ما كتحطوش عليه السخون يعني ديريكتومون، ضروري ديروا شي حاجه تحت منه. واخا هو راه قال لي السيد بانه ما كيوقع ليه حتى شي حاجه. المهم انا جربت ديجا، نحاول نشوف هاد البريكه. شوفوا ها كندوزها هكا، ها راه ما كيوقع حتى شي حاجه، كيبقى كيما هو بابي بان ما كيوقع ليه حتى شي حاجه. نعاود نجرب معكم البنات. هانتوما واخا كتحطوا فوق منه السخون او لا اي حاجه راه ما كيتقطع ما حتى شي حاجه. شفتوا
قلت لكم البنات ما كتخافوا عليه حتى شي حاجه، راه ما كيوقع ليه والو، وباش يدوم لكم مده طويله وتحافظوا عليه اكثر. انا بالنسبه لي يعني ما غاديش نحط فوق منه نيشان زعما هكا سخون، ضروري ندير شي حاجه من التحت، شي زيف ولا شي حاجه عاد نحط عليه سخون، باش هكا كتحافظوا عليه وكيدوم لكم مده طويله، يعني اطول من المده ديال انكم تبقاو تحطوا عليه شي حاجه سخونه. وصافي المهم غادي نحاول نقرب لكم مزيان باش تشوفوا. بالنسبه لبعض البليصات هانتوما دوك القنيطات حاولت ما امكن باش نخشيهم تحت من هذاك البيض، باش ملي نكون مثلا كان نمسحو بالماء ولا كنديرو هكا بتيد ولا جافيل، ما يدخلش ليا الماء في هذوك البليصات. حاولت نلصقهم مزيان وندير عليهم هذاك الاخر اللي كيكون بيض، هذا ديجا كنت ملصقاه، داكشي علاش ما قدرتش نحيدو من التحت. المهم حاولت هاد الجنيبات هما علاش بازيت بزاف ولصقتهم باش هكذا ما يدخلش ليا الماء تحت منهم.